السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله انكم تكونوا في افضل حال. مرحبا بكم معايا في قناه غورا بيوتي. الا كنتي اول مره كتشاهدي القناه ديالي فما تنسيش انك تشتركي معي في القناه، وكذلك ما تنسيش اللايك للفيديو الى عجبك، وما تنسيش انك تبارطاجي القناه مع الاصدقاء والاحباب ديالك. فوصفه اليوم ان شاء الله وصفه رائعه ووصفة ممتازة وأكثر من رائعة. وصفة طبيعية 100%، وبغيت نشاركها معكم. وصفة رائعة لمرضى الربو، وكذلك للناس اللي عندهم الكحة شديدة، وكذلك الناس اللي عندهم ضيق التنفس. فهاد الوصفة هذه وصفة رائعة ووصفة مجربة 100%. فبزاف ديال الناس جربوها. فهاد المرأة اللي قالت لي هاد الوصفة هذه، قالت لي بزاف ديال الناس جربوها وقالت لي بأنها وصفة رائعة وزوينة. فقلت أنني نشاركها مع متتبعات ديالي. كما قلت لكم الناس اللي كانوا كيستعملوا البخاخ، كما كنقولوا حنا الرابوز، من بعد استعمال هذه الوصفه هذه فبفضل الله تعالى كاين اللي ما بقاش استعمل هذا البخاخ ديال الربو. فكتكون الوصفه ديالنا من البيض البلدي كما كيبان لكم في الصوره، وكذلك عندي كأس متوسط من الحليب أو كأس متوسط من الشاي. يمكن تعويض الحليب بالشاي. وكذلك هنا لدي الزنجبيل الأخضر، ويمكن كذلك تعويض الزنجبيل الأخضر بالزنجبيل اليابس، لكن من المستحسن استعمال الزنجبيل الأخضر. هذه هما مكونات هذه الوصفة الرائعة والوصفة الممتازة، وصراحة وصفة سحرية ووصفة عجيبة. كما ترون هنا أخذت الحليب، كأس من الحليب المتوسط، وسوف غادي نقوم بالغلي ديالو حتى يغلى. غادي نديرو فوق النار، ومنين غادي يغلى غادي ناخد الزنجبيل الأخضر، غادي نقيه وغادي نبشرو أو نقوم بالحك ديالو. ومن بعد ان شاء الله غادي نضيفو على الحليب اللي غليته على النار. كما كيبان لكم هذا هو الحليب اللي قمت بالغلي ديالو على النار، غادي نضيفو. ومن بعد ان شاء الله غادي نضيف ليه هذا الزنجبيل الاخضر. فكما قلت لكم لما كانش عندكم الزنجبيل الاخضر يمكن تعويضوا بالزنجبيل اليابس. قمت بالحك ديالو. ودابا غادي نضيفو للكأس وغادي نخلطو مزيان. ومن بعد ان شاء الله غادي نضيف ليه البيضه. فكما قلت لكم البنات هذه الوصفه هذه وصفه رائعه، والناس اللي كانوا كيستعملوا البخاخ او ديال الراب والرشاشه كما كنقولوا لها حنا، كاين اللي ما بقاش كيستعملها. فهاد الوصفه هذه خاصنا نستعملوها 30 يوم، كل ليله خاصنا نستعملوها. وكنأكد ان البيض خاص يكون البيض البلدي ضروري من. فمن بعد ان شاء الله غادي نضيف البيضه، غادي نضيفها لهاد المشروب هذا، وغادي نخلط مزيان. غير نضيف البيضه ونقوم بالتخلاط نقوم بالتخلاط ديالو وصافي. ان شاء الله هذه هي الوصفه. دابا ولات وجدات. نخلطوها مزيان باش تمتزج لينا، يبدا تمتزج لينا البيض مع الحليب ومع الزنجبيل. وكذلك كما قلت لكم يمكنكم تعويض الحليب بالشاي. فوصفة رائعة ووصفة مجربة، بزاف ديال الناس لقاو بهاد الوصفة هذه. فقلت باش انني نجربها معكم. وثانيه غير قالوها لي الناس، قالوا لي راه زوينه هاد الوصفة هذه. فاستعملتها الام ديالي فاستعملتها للأم ديالي. فبالنسبة لهاد الوصفة هذه إن شاء الله خاصنا نقوم بالاستعمال ديالها كل ليلة. كل ليلة ناخذ هاد الكأس هذا، مقدار كأس متوسط من الحليب نشربوه. نديرو الا ما كانش الحليب فيه يمكن كما قلت تعوضوه بالشاي.
ونستعملوه لمدة 30 يوم. يعني كل ليلة من نبغيو نعسو نديرو هذا المشروب هذا، ومن بعد 30 يوم ان شاء الله باذن الله. في المرة يعني اللي قالت لي كاينين الناس اللي يعني تشافوا وما بقاوش كيستعملوا يعني ديك الرشاشه او البخاخ ديال الربو. كاين اللي ما بقاش كيستعملها بفضل هاد الوصفه، هذه الوصفه الرائعه. غادي نقول لها وصفه سحريه ووصفه عجيبه. كنتمنى ان شاء الله يعني ان الناس اللي يعني يلقاو بهاد الوصفه هذه، لانها صراحه وصفه رائعه، ويعني وصفه ديالها يعني مكونات ديالها طبيعيه ورائعة. وهذه هي وصفة اليوم، يعني حبيت أنني نشاركها معكم، وكنتمنى إن شاء الله فيديو اليوم أنه يكون نال الإعجاب ديالكم. وما تنسوش البنات لايك للفيديو إلى عجبكم، وكذلك ما تنسوش أنكم تشتركوا معي في القناة. وإلى اللقاء في وصفة أخرى إن شاء الله.